ابو خطاب شو بدك تغدينا اليوم؟ شو شايف الوضع كيف؟ اللي بتيسر الله بهونه. يلا يلا فيش لا تعرف تولع نار ولا تعرف تعمل اي شيء. مليح اللي جايبين موجود. مليح اللي جايبين حمص. هاي جبنه محمص. بيض ما نقدر نعمله ما نقدرش نولع نار نحن اليوم. اي نار فيش نار بتولع. لا سكر. حلال. صار فلفل حار عشان تتفور. لازم يتدفي. متربى كنا جايبين لو كنا على الطبيخ ممكن الجوع اتبهدلنا. كيف الاجواء؟ بيجنن الحركه دي. اضرب. يلا خذ الريش يلا. اوي. يا ربي بدها تيجي معي. وين بريت الملعب. خذ هيك. حركة دبل كيك دبل. خذ هاي دبل كيك. ايه خصمه ضعيف. هاي مع السجة. ايوه لحد الملعب. يلا وين
السكعة تجمدت ولا هي السكعة بطلت تتحكم بدي. خذ هاي ارمي. يلا يلا يلا. اه يلا اضرب. حلوة هاي الحركة. خذ هاي. لفوق لفوق لفوق. ايوه هيك طول. ايوه وين يا حبيبي. رفع. ايه جيب لك يا جنابي. يلا كتير. وين بدك؟ يلا يلا. يلا الماتش الثاني. يلا. اه اسم الله على اللي شافه. ايه ايه هذا مش محسوبة. اي هدف. شو هذا عندك بيوقعك. على القاعد على القاعد. استميت. أبي هذاك الضربة. نص ما يلا يلا صار صار. يلا يلا اضرب. حط حجر. حط جوات عجرة. صرنا هنا الله